ما بين الغرق والخسف. جيش فرعون وهامان ابتلعه البحر إكراما لنبيه موسى عليه السلام، ونجاة لبني إسرائيل من بطش فرعون وهامان وجنودهما الذين اتبعوهم بغيا وعدوانا، فأدركهم الغرق وابتلعهم البحر في لحظات تاريخية عظيمة بقيت آية للعالمين. قال تعالى: فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. ولكن هيهات للطغاة والمفسدين أن تنفعهم التوبة عند حضور العذاب، فقيل له: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فانطوت بذلك صفحة الطغيان الفرعوني، وذهب ملكه وجبروته، وبقيت قصته عبرة لكل متكبر ومعاند. ثم جاءت كربلاء، حيث ابتلعت أمواج الظلم والجور الإمام الحسين عليه السلام وآل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فسار الحسين بأهله وأصحابه طالبا الإصلاح في أمة جده، كما قال: إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، يريد إعادة العدل والقسط وإحياء نهج النبوة ومواجهة الانحراف والفساد وتوريث الملك، ولم يكن خارجا على الحق بل خارجا على الظلم والطغيان. وقد لخص موقفه بكلمته الخالدة: مثلي لا يبايع مثله. وانطوت تلك الصفحة باستشهاد الإمام الحسين عليه السلام، لكنها كانت بداية تزعزع الملك العاض وزوال سلطان يزيد، فكان للحسين نصر باطن بقي أثره إلى يومنا هذا. وفي آخر الزمان تتجلى سنة الله مرة أخرى، ولكن بصورة مختلفة. فكما ابتلع البحر فرعون وجنده، تبتلع الأرض جيش السفياني، فيسير السفياني وجنوده بغيا وعدوانا لقتال الإمام المهدي وأنصاره، كما سار فرعون من قبل وراء موسى ومن معه، غير أن العاقبة للمتقين، فيخسف الله بهم الأرض ويجعل نهايتهم آية للناس كما جعل الغرق آية للعالمين. وهكذا تتشابه السنن الإلهية وإن اختلفت الصور، فهناك غرق أهلك الله به الطغاة في زمن موسى، وهنا خسف يهلك الله به الطغاة في آخر الزمان. وبين الغرق والخسف تمتد قصة الصراع بين الحق والباطل، ويتكرر مشهد المستضعفين الذين ينصرهم الله بعد الابتلاء، والطغاة الذين يأخذهم الله بعد الإمهال. وعندها يفتح الله للإمام المهدي وأنصاره أبواب النصر والتمكين، فتعود راية العدل مرفوعة، ويستأنف مشروع الإصلاح الإلهي الذي ضحى من أجله الأنبياء والأوصياء والصالحون. وتقوم خلافة على منهاج النبوة، ينتشر نورها في الأرض، ويظهر فيها العدل بعد أن ملئت ظلما وجورا.